Artiste من اللوك. انا حبيت نقول حاجه، حبيت نقول حاجه. درك وين يبدا النضال تاع الصح، لان الرئيس المنتهية عهدته او المستقيل كان obstacle، كان حاجز امام تفجير الطاقات تاع الجزائر. درك راح الحاجز هذا، بصح ما يكفيش ان تكون طاقه، لازم تكون طاقة منظمة باش نتنقلوا شيئا فشيئا اللي حايبينه الجزائريين كامل، من الشرق للجنوب، من الغرب للشمال، هو الجمهورية الجزائرية الثانيه. لان ما نقدروش بالوضع هذا. هاد la constitution دارها النظام هذا، دارها نظام بوتفليقه، دارها عصابة بوتفليقه، دارتها على قيسها باش تغلق كل ابواب التقدم. ما نقدروش بهاد la constitution نقدموا، مستحيل. لازم دمج شوية constitution، légitimité constitutionnelle، وشوية légitimité populaire. لازم شوية قانون وشوية سياسة باش نقدروا نخرجوا ونتنقلوا. بصح بهاد الناس اللي بالعيز وبال بن صالح، هادو هما عناصر ال clan اللي راح. النظام السابق. وحسب بعض التقديرات كاين اللي قدروا النظام تاع العصابة المخلوعه هو 300 ألف شخص. يعني كون ما نخرجوش من هذا النظام ما نقدروش نتقدموا، لازم نخرجوا من هذا النظام. شوف، كاينه نقطة صغيره، اللي نوضوا الثورة وخرجوا فرنسا كانوا 22، ودرك كون ما نلقاوش 22 خلاف c'est grave. لا، ماذا بينا ان شاء الله كاين كسام. وكانوا ما قاريينش بكري، ودرك الجزائر قرات ب 60 سنه، en principe نلقاو 2 ملايين و200 اللي يعني في نص. كما قلت ما قاريينش، ماشي القاري. لا لا لا، فهموا، كنا نحكيو انا وعلاوه على القراية و l'intelligence. ماشي على القرايه، كاين قاريين وبايعين البلاد. الوعي. بصح كاين واحد ما قاريش وعنده الحمية على الوعي. الوعي، لا، هذه نقطة زايدة زايده. بكري اللي ما راهو ماشي القرايه. قاريين ويكونوا يحبوا البلاد. بالسيف بالسيف. لا، اللي راهم هنا كل اللي خرجت الكل تحب البلاد، اللي خرجت الكل تحب البلاد. واش نقول لك انا سامع. على كل حال، قبل كل شيء نقول لكم السلام عليكم. علاش؟ نقول لكم السلام عليكم. حنا رانا بالنسبة لي انا نشوف باللي رانا عشنا زوج استعمارات، 132 سنة تاع فرنسا و57 سنة تاع الاستعمار الثاني، هذه معناها 189 سنه. رانا ملينا كرهنا، ماذا بينا درك ان شاء الله يجيو ناس رجال مخلصين قاريين فاهمين مثقفين هما اللي يسيروا لنا الوطن. رانا كرهنا من الناس هادو، حرايميه bandits فراعينا. هذا واش نقول لكم، وبقاو على خير. Dans un livre تاع Henri Allais. Je sais pas si tu l'as lu la question. دخلوا للحبس يوسف وكنا en prison. المغاربيه. يقول mon camarade de paillasse. هي normalement. كان راقد على jeune de 18. عاد كلش قادر ما تحط اليوتيوب قادر يزيد passer وحده. قالوا monsieur Allais, on sortira le colonialisme. الشروق الزجو انا ما يهمنيش النهار. On aura notre indépendance. passer ال message تاع الشعب. قالوا mais viendra un colonialisme beaucoup plus puissant que celui-là. عشناه عشناه. Non، على Henri Alleg كي دخل للحبس، هو تاع ال parti communiste algérien، دخل للحبس خافوا منه، من بعد فاقوا باللي هو تاع يعاون في الثورة وكل. يحكي مع واحد عنده 18 سنة في 56 في الحبس معاه 18 سنه. 56. دخل وين نقرا، معليش معليش، انا وين نقرا السيد هذا اللي عنده 18 سنة و déjà في الحبس على الثوره. surtout بكري ما كان détenus politiques، كانت الكل حاطين لهم. يقول باللي السيد هذاك واش يقول له؟ قال له on vaincra le colonialisme، نديو l'indépendance، بصح يجي استعمار اكثر من هذا اللي رايحين نهرجوه. هاو la vérité qui est sortie de la bouche d'un jeune de 18 ans. بارك الله فيك. بارك الله فيك. voilà، نحطوا لك. يا هات. وانت تهضر، هضر، ما هضرتش. نهضر. خويا ما تهضر، تحب تهضر، هضر. نهضر انا. هضر شي على صاحبي. c'est bon، بسم الله الرحمن الرحيم. قول حنا اللي كنا الجمعه اللي عندنا. حنا جمعه في الحراك تاع الجمعة اللي فات. bon، الجمعة هذه عندنا notre message. الحمد لله على كل حال، بوتفليقه قدم la démission تاعو، donc c'est une nouvelle époque. on veut l'addition، زيدوا حاجه. حابين حاجة خلاف، احنا حابين les trois B، حابين يروحوا بدوي. 54 زاد. بالعايز والاخر وبن صالح، les 3 B، فهمت؟ parce que ما نقدروش حنايا نديروا جديد. سامحني. حبيت نوري لك حاجه، كنت تحب هذه. مولود، بالله خليني نهضر، زيد فضلك. احنا ما نقدروش، وهذه معروفه، و l'adage هذا معروف، ما نقدروش نبنيو جديد بالقديم، هذه معروفة ومعروفة عند الناس كامل. donc حنا on veut du renouveau، حابين ناس جدد، حابين ناس نضاف، حابين ناس اللي ما حطوش qui n'ont pas les mains sales، حابين ناس نضاف. وحنا هنا الجزائر تاع الناس الكل، حنا ما جيناش باش نقصيو وما جيناش باش مع، فهمت؟ كل واحد متخصص في الحساب، ما محسوبيه. حنا حابين une Algérie prospère، حابين parce que حنا لا هنا واقفين، احنا واقفين pour nos enfants، pour l'avenir de nos enfants. les jeunes تاعنا ضاعوا، عادوا يموتوا في البحر، عادوا يموتوا في البحر، يروحوا للبحر و ils ne sont pas sûrs لكان يوصلوا ولا لا لا، فهمت؟ Ils ont affranchi la mort. C'est-à-dire que ودروا l'espoir les jeunes في البلاد هذه. ما ماذا بينا تحيا البلاد من ترى وجديد والامل يرجع للشبيبه هذه ونشوفوهم كاع يخدموا. وانا ça fait mal au cœur كي ننزل الصباح ونلقى les jeunes في الباطمه قاعدين وين là où j'habite، ça fait mal au cœur، فهمت كيفاه؟ ماذا بيا الاولاد كاع يخدموا، الاولاد كاع يخدموا، وماذا بيا une Algérie prospère و on est là pour nos enfants، pour l'avenir de nos enfants. هذا ما كان. الاسبوع الماضي هضرنا على تطبيق المادة 102. احنا نقولوا الحمد لله، الشعب بالارادة تاع الشعب الاول وباراده الجيش الوطني الشعبي وقيادة الاركان تم تطبيق المادة 102. نحينا رئيس العصابه، ما زالتنا العصابه، la liste est longue. العصابة كامل. والعصابه نظن تعرف روحها والشعب يعرفها. احنا نطلب تطبيق المادة 7 و8 لاتمام اجراءات العزل. لا، العزل عزل وانتقال السلس للسلطة ان شاء الله. باراده الشعب. حنا ديما نهضروا بصوت الشعب ان شاء الله ما هم. معليش معليش، كمل، معليش معليش. هم بالطبع. بعد يعكس. normal يا اخي، الصوت يهضر. درك انقص. نختصروا، نهضروا ما قل ودل. درك نطلبوا من قيادة الاركان، القايد صالح تعهد امام الله، قال لك امام الله وامام الوطن وامام الشعب باللي نسهر على تطبيق المادة 7 و8. نقول له يا سي القايد، الامر ولا تاريخي والكلمة تاعك ولا تاريخية والعهد تاعك راهو مقطوع امام هذا الشباب وامام هذا الشعب، لان هذا الناس 20 سنة وهم يشربوا في دم الشباب وسرقوا مليارات دولارات في الخارج وداو des crédits à coup de milliards sans garantie. وكي نحيو العصابة في المركزية نوليو العصابات في الولايات، راهو كاين عصابات كبار. العصابة في ولاية سكيكدا، الاراضي تباعت وتمدت بالثمن الرمزي، ورانا عيان ولاية ونعرفوا الصغيرة والكبيره. مليحة مليحه. ماش واحد ماش رانا كاع ولا 9 شهور، ماش واحد يدي الارض بالثمن الرمزي، وواحد ساكن مع باباه pendant 20 ans. مشكل السكن بالعقل حبيبي، مشكل السكن سيد هذه موجهة لسيد الوالي، سيد الوالي تاع سكيكدا، نقولوا له مجلس مشكل السكن يتحل في الشفافية، وفيما يخص الاراضي والناس اللي تمدت والعدالة الاجتماعية اللي ما كاش في هذه الولاية. حان الوقت، حان الوقت باش كل واحد يحكم. يعرف قدره، لان الشعب ما راحش يسكت. شفنا دوك الفيديو باش نعطيو. لا، الكلمة الختاميه، نتمنى ان شاء الله الخير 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 لهذه البلاد. وكلمه c'est très important الاخر هذه نكملها، رانا ما راحش نسكتوا على الفساد والجيش، معليش، الجيش والشعب. معليش. الجيش والشعب خوا خوا حتى نخرجوا من هذا المأزق، والسلام عليكم. انا شوف، انا واش نقول للشعب الجزائري، ما يرقدوناش ب la 102. لازم نبقاو ديما برا. او ما تمنوش وما تمنوش وما تمنوش trois fois. نبقاو سلمية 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 حتى يسلموا ال pouvoir للشعب. ان شاء الله. صح، احنا الناس كلها تشكر في الجيش، pas de problème. الجيش من الشعب، بصح ما يرقدوناش. او نبقاو برا حتى يسلموا حتى نوصلوا للهدف للناس الكل. وانا نقول لكم très bien، la première réconciliation اللي صرات في الجزائر هي le 22. من شوف اللي خرجوا ال 22 وحتى لديك يكملوا حتى يديو ال pouvoir الشعب اللي يديه. السلام عليكم. هذه مهمة جدا، لا شوف. الميكروفون هنايا. هاك الميكرو، حط. سامحني بركه، دير شوف اجبد، شوف la veste. هاك. سامحني. شوف، نقول لك انا حاجه، هضرت معاك الخطرة الاولى وهذا بيزن الخطرة الثانية. وهذا ال slogan هذا ماذا بيا تعقبوا. شوف، هذا تعرفوا شي هو؟ هذا راهي le combat du siècle، مش combat de boxe. هذا c'est un combat ما بين الشعب والشياطين، le combat entre le peuple et les démons. هذا واش حبيت نقدر نهضر لك، وبقى على خير وربي يقدرنا ان شاء الله. bon، تحب نزيدك حاجة خلافه؟ هايداك ها. من بعد تقول لي جبان برك، من بعد تقول لي. هايداك. زيد احكم انت، كملها. هايداك. خليه يقراو مليح. هايداك ها، هذه ماذا بيا توصل bien comme il faut. شوف ال pouvoir، واش les qualificatifs اللي في ال pouvoir نهضرهم لك: pouvoir menteur، fraudeur، voleur، malfaiteur، comploteur، magouilleur، pilleur، falsificateur، corrupteur، transgresseur. كاينه حاجه، اسمح لي، les chiens sont fidèles à leur maître، vous aussi vous devez l'être envers فخامتكم، n'est-ce pas؟ بن صالح، بالعيز، بدوي، بوشارب، ارحلوا، partez، dégagez، foutez le camp، laissez-nous vivre en liberté، dégagez، dégagez، dégagez. هذا واش حبيت نقول. c'est bon، بارك الله فيكم الخوة. اذا هذا يوم الجمعة 5 من افريل 2019. هذه كانت اجواء التظاهرة في سكيكدا هنا، حيث اجتمع هؤلاء المواطنون ليعبروا عن رفضهم لامتداد النظام. صحيح بوتفليقه قد اعتزل واستقال من رئاسة الجمهورية، ولكن لا يكفي هذا، لا يكفي هذا، بل نطالب والشعب يطالب ويقول بأنه لا يريد حتى حكومة بدوي وجماعته. وإن شاء الله، إن شاء الله. عبر عن اللي حق. كلمة بركة أخويا خفيفة. تحيا الجزائر بها بولادها. إن شاء الله. ماكرون ماكرون. الجزائر، باش نزيد نفهمك مليحة ماكرون. هلا. بس انا نحكي لك شويه. ما تديش قارو، ما تديش قارو، باش نبروموتيوش الدخان. suis un Algérien. Je suis un Algérien. Demande la liberté. Pas plus. Tu connais Macron. شوف ال drapeau algérien. Regarde. هذا احمر دم الشهداء. هذه blanc. بيضاء. ترمز للسلام. هذه الخضراء، الجزائر الخضراء. Tu connais ولا ما tu connais ش ماكرون؟ بلادنا وحنا ولادها، واللي صار يصير، ونديروا واش نبغيو ونحروا افريقيا كامله. ان شاء الله. نحروا افريقيا. ما عندك حتى مصلحة في l'Afrique؟ عندنا احنا المصلحة تاعنا في l'Afrique، الشعوب تحقق المصير تاعها. ماكرون اللي ما عندوش مصلحة. راك انت يا جاي بالنسبة انت واشنطن، باريس، الامارات، كلكم ضد الجزائر. كلكم ضد الجزائر. الجزائر مدت message للعالم كامل، jamais صرات في le monde entier مسيره سلميه، ما صرا والو. باش تعرفوا الجزائر حاطينها بلاد النفايات والعالم الثالث وبلاد الغاز والبترول، وتاكلوا منها ان شاء الله وتشربوا منها وراكدين. cachet cachet واحد هذه خويا. Cachet برك. الجزائر وحنا ولادها. الجزائر حنا ولاد الشهداء، ما ديناش حنايا وزارة المجاهدين، ما عطاتناش كارطه. حنايا عندنا principe، حنايا جدودنا ربونا على ال principe. وتحيا الجزائر بها بولادها، واللي صار يصير، حنا وهنا. تحيا الجزائر. شكرا خويا، بارك الله فيك. اذا هذا مواطن اخر كان يعبر عن رفضه لتدخل فرنسا في افريقيا والجزائر بشكل خاص. رسالة الى ماكرون وجماعته. كامل. صور وحبيت تصور. هاي صاي. نعم، نحن الآن ختام اليوم. هذه أجواء التظاهرة انتهت بطريقة سلمية. على خونا ادريس، هذا مواطن من المنطقة تاعي حاب يضيف إضافة، زرب ال mémoire راح تفضل. السلام عليكم. Bon، حنا رانا في الجمعة السابعة. إن شاء الله. الشعب ابدا سلمية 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 سلمية. يا هل ترى ما كانش راجل فيكم يبدا هو ثاني سلمية وينسحبوا بشرف؟ انسحبوا، اخطونا. ايوه، على وجه ربي اخطونا ان شاء الله، وخلي الشعب يقرر المصير نتاعو. خليونا من الافكار تاع نخليوها فارغة والدستور وما شابه ذلك، هي كل الاعيب. هرمنا. ايوه، هرمنا 7 جماعات، هرمنا. ان شاء الله، وماذا بينا ان شاء الله. والجيش والشعب راهم خوا خوا ان شاء الله فيما يخص الجيش، ولكن القايد صالح قوم بدورك كما ينبغي، واصل واحمي الشعب. أيوة. وسلم المشعل. بارك الله فيك اخونا ادريس. اخونا ادريس من نفس المنطقة اللي نسكن فيها. شكرا. وجه رسالة وتحية عطره لكل الاحرار في الجزائر، وبارك الله فيكم. وفيك بارك اخويا ادريس. صحة اخويا.